السلام عليكم الدراري، اللهم يسر ان شاء الله. مما طلعوا الدراري وندويو شوية مع العشران، الا كانت شي اسئلة شي حاجة نجاوبوا الدراري. شي سويعه، ساعة الا ربع ان شاء الله ونمشيو في حالاتنا. بما طلعوا الدراري وندويو، بما بداو الكومونتيرات وداكشي ونبداو الدراري. الدراري مرحبا بكم. بما بداو الدراري يطلعوا غنبداو ندويو على حساب الكومونتيرات، غادي نجاوب على حساب الكومونتيرات. مرحبا بكم الدراري كاملين. وعليكم السلام الدراري، مرحبا بكم اخوتي. بدر الله يحفظك الخوادري العز. كاين الصوت الدراري، تسمعوا الصوت؟ وعليكم السلام خويا ايوب الله يحفظك. الدراري مرحبا بكم. كاين الصوت تنسمعوا في التليفون الاخر. الدراري شي اسئلة مرحبا بكم. خويا دريس، المحل كاين في خريبكه في الزيتونه الثانية. اللي سولتي على المحل غيوري لك. خويا ياسين حبيبي الله يحفظك. عبد الله الخوادري تحياتي. يونس فاش 70 ما فهمتش في المطر ديال الشينوا. الناس قي بن صالح تحية لكم كاملين. صلاح على حساب 750 ما كايناش اخويا، ما شادش بياسه. 750 دبر لها شي بياسه تكون نقية. الناس الجزائر تحياتي خويا العزيز. حسن ود اليويو خويا. سيمو الله يحفظك اخي العزيز، تحياتي لك الله يحفظك. يونس ما قلتيش لي شنو في 70، ما فهمتش انا في 70 واش في المطر ديال الشينوا ولا فاش، ولا في الكروس ولا شنو. رضوان بالنسبة les كاشمان نصيفطهم لك ماشي مشكل، واخا congé ماشي مشكل نصيفطهم لخويا. تتصيفط لي في الانستغرام ونصيفط لك، تخلي لي النمرة ونصيفط لك ال commande اللي بغيتي نصيفطو لك ماشي مشكل. الخوادري مازال ما خدامش انايا فهمتي، مازال عندي واحد السيمانة ان شاء الله congé، عاد من بعد نبدا الخدمة ونبداو الفيديوهات الزوينين. وبالنسبة للدراري راه داير مع بزاف الدراري ان شاء الله غيصيفطوا ليا ماطر غنريقلوهم ليهم ان شاء الله. وبالنسبة للدراري اللي بغاو يصاوبوا، بغاو يعاودوا الماطر à zéro، انا معاكم على القرص ماشي مشكل. ألف 85 تحياتي خوادري أنس. انت مالك؟ مسحها. اسير مالك؟ ما عرفتش. ال manager قال لي لاح شي ستوريات بزاف. لا لا هي هذه. مثلا. الكاشاك مردوان، صيفط لك، غير صيفط لي داكشي اللي بغيتي، صيفطوا لي في الانستغرام وغادي نجاوبك. نسالي ال live، نجاوب خويا ونصيفط لك النميره، داكشي اللي بغيتي يقولوا لي نصيفطوا لك. سد. راه يوسف هو كيتفرج في ال live، كيتعاون. ابو جليل شنو قال؟ السلام عليكم. الصانيه زوينة خويا كاملة صراحه، زوينه. الموتور ديال المدينة راه زوين، الا بغيتي تهلا وبغيتي تسيركيلي بيه نقي، ما تفرع على شاكمه ما والو، راه يخدم لك زوين صراحه. ايو يوسف شعبان الخوادري، والله الا توحشتك بالله. المصداقية حتى المصداقية، والله كبرنا مع بعضياتنا الحمد لله، دوزنا وقيته زوينه. تحياتي لك خويا يوسف. بالنسبة للبيكان ما عرفتش، ديك 46 ما دايزاش عندنا بزاف. اللي دايزه عندي بزاف هي اكشاريه السي 50، داكشي اللي داير في السوق بزاف. دايزه عندي السي 50 والصانيه و 33 دابا اللي باينه، والهينغلوند ملي كانت الغزالة ودابا الهينغلوند. الماطر زوينين صراحه، كما قلت للدري قبيلة، الماطره ماشي ديال الفريع الشاك ما تفرع عليها الشاك ما ودوز مصدع الناس فهمتي ال plan؟ موتور ديال المدينة يخدم عليه الناس، يديبلاصاو عليه نقي صراحه. اما مني تبقى تفرع الشاك ما صداع الراس، داكشي تيدير الشبواش. مروان الف 40، كيفاش ال plan؟ شنو قلتي ليا؟ ايوب الله يحفظك الخوادري العز. شنو ايوب؟ الله يحفظك ليا ايوب، الله يحفظك الخوادري. حسن شكرا بزاف. احنا خويا كنمثل دابا، اش بغيت نقول لك دابا، انا كنمثل الميكانيك الدراري كاملين في المغرب تقريبا، كنمثلهم واحد شوية داكشي اللي عطانا الله وصافي. وتيبقى واحد الحاجة ديال ملي كتحب الصنعة راك تعطي فيها زوين، ومازال ان شاء الله الجديد، ومازال كنتقاتلو، مازال نطلعو ال niveau حسن ان شاء الله. الدراري اللي دخل partager نطلعو شوية، مازال ما طالعينش الدراري. السي 50 الدوكير راهي من الدوكير، راهي الاولى من الشينوا. تحية للناس اكادير سواسة مصداقية. يوسف شكرا اخويا المرضي الله يحفظك. الدراري الا كان شي سؤال غنجاوب ماشي مشكل. تندخل الميساجات كنلقى تقريبا نفس الاسئلة كيسولوني الدراري وتنجاوب كل واحد بوحدو. ما كرهتش واحد يطلع من الدراري اللي تيبغي يسولني في الانستغرام ولا في الميسنجر نجاوب، باش نجاوب الدراري بزاف. الا بغيتي تزيد في ال départ في 30 راه تلعبها ب transmission بال plateau اللور وال pneu القدام، تقدر ديرها pneu صغار من هذاك اللي عندك غيولي مزيان في ال départ. الشينوا راه فيها ال départ مزيان، كاع ما تحاول تبقى مقاشل مع داك الشيء كاع. بالنسبة للدري قال لي نبدا بابريليا هي الاولى. الا كان عندك الفلوس وبغيتي تبدا العالم ديال الماطر، راه الا كانت ال SH راه مزيانه صراحة. تخدم بال robot، ال robot راه غادا وكتمشي الدراري باش تعرفوا ال pièces راه ما بقاش، راه قليل ديال ال pièces. غدوز واحد العامين غينقارض ال pièces ما غيبقاش، الا ما خرجاتوش الشينوا حطاتو في السوق راه ما غيبقاش يدور. غتولي باغي pièce راه ما غتلقاهاش، ولا لقيتيها تلقاها بالثمن، وخاصها تكون غير مخدومة مزيان. تحية للناس كازا، والله ترحبوا بيا الدراري. كنت كندوز تيعيطوا لي الدراري تيقول لي خاصك المحل هنا في كازا. ما كرهتش والله ما كرهتش الدراري، ولكن كلشي زين. عمران الا ما كنتيش كتقرا وكان عندك la carte nationale كنتي باش تخدم، مرحبا بك، جي مرحبا، ندخل من ال congé اللي عندي ومرحبا بك المرضي. الناس ديال قنيطره كنشوفكم، تحياتي. بالنسبة محمد قال لي ما كنشوفوكش كتخدم الماطر الصغار بزاف ديال الماطر الشينوا، غير هاد الشهرين اللي دازو قبل من نشد ال congé كانت عندي بزاف ديال الخدمة. الا تفرجتوا في الفيديوهات الدراري كانوا عندي الماطر ديال الصباغه، والماطر ديال الصباغه راكم عارفين خاصك تكمل الموتور، خاصك تفينيه. ومازال خليت الخدمة في الكراج، ان شاء الله غادي نرجع وغادي ندريسي واحد النيترو اللي مازال ما نيترو كسيده مازال خدام فيها في ال dressage ان شاء الله. إيه نبيل، طيماكس ما عنديش اخويا، ما مشاتش بياسه. كار ديال ال manager. محمد تحية الناس ديال العيون، تحية الخوادري، مرحبا بك تتصيفط ليا. مراكش اخويا، مراكش اللهم بارك ديال المحل تا هو صراحة، ولكن كاينين شي حوايج ان شاء الله الدراري غتشوفوهم غيكونوا زوينين. اجمل يوسف الله يجيب ليك اخويا، الله يجيب ليك، الله يسهل عليك المرضي. اجمل فينا هو عثمان؟ عثمان الخوادري خاصك تكون معايا في ال live عشيري. قال لك شنو قال لك؟ واخويا الافيرات ديالك راه يا سلام، نقضيو معاك l'affaire عثمان، بان عندي عشيري. غنشدو السون مع الدراري واحد نص ساعة اللي بقات دابا ونتشوف اخويا عثمان. هي راه الصراحة عثمان راه خاصك تكون معايا في ال live. وعبد الرحيم، عبد الرحيم تا هو يلاه دخل ال live. وسي عبد الرحيم خاصك تكون معايا في ال live اخي. بالنسبة للنيترو الايروك شنو قال؟ مدينة بومبا، لا لا غير البومبا ديالها، اما البومبا électrique ما خداماش. نصيحة، حيت الموتور تيدور الماء تيدور بالجهد ديال الموتور باش تيدور، اما تدير ليه بومبا ديال الضوء، كتبقى مفيكسي على خدمة واحدة، على جهد واحد. اما ديال الماء راه كدور مع الموتور، مشى الموتور ب20 راه كيدور الماء ب20، مشى ب40 راه كيدور الماء ب40. اما ديال المرسيدس ما خداماش لا فيراي، غير البومبا وديال l'antigel راه تصبر معاك. الناس ايطاليا تحياتي ليكم، الناس مراكش تحية. نجاوبك يا نبيل، نجاوبك غير قول لي نجاوبك ماشي مشكل. محمد بالنسبة للاس اش راه من الروبور اللهم بارك، على حساب فلوسك على حساب مشرتك فهمتي. اما الماطر راه كاملين مزيانين ديال الاس اش. عثمان اش بقى معانا عثمان عرفت هذاك القجام، عرفت. تهلا ليا في السي عبد الرحيم، راني معاكم دابا، انا معاكم في ال live en direct. الناس ديال اسفي عبده، كنموت عليكم، تحياتي ليكم. ياسين بوكس، ياسين خويا، والله شي عندي بزاف د الميساجات، راه كنبقى داخل كنبغي نجاوبها غير شويه، كنبقى واحد الساعتين. عاد الابيلات، عاد الانستغرام. غير الا بغيتي تدوي معايا صيفط ليا هنا غنجاوبك، ويقدروا حتى الدراري بزاف يستافدوا. الفورج ديال الامشي ما عنديش اخويا، والله ما كاين، ما عنديش ال pièces ديال الامشي. عمر مرحبا بك اخويا، الناس ديال اكادير كنشوفكم. الدياسك ديال سوزوكي ما عرفتش واش يكونوا عندي ولا ما عرفتش، والله ما عرفتش، ما عرفتش يقدروا يكونوا في الكراج. تتصيفط ليا ونقول لك شنو كاين. تتصيفط ليا، انا مازال عندي سيمانه نمشي للكراج، الا لقيتهم نصيفطهم لخويا. شمن موديل عندك؟ خويا عالي؟ الايرون راه شي توصل حتى 10 المليون، ولكن تندولك على الجديد على النقا وتفوت 10. والموتور جديد جديد، ما فيهش خبشه، ما فيهش، والموتور ما مسبوغ ما والو، الصباغه ديالو. ياسين والله الا عندي بزاف الميساجات اخويا، الا ما جاوبتكش اسمح لي وحق الله. viva الخوادري. عمر انا كاين في الزيتونه الثانية. شنو خاصك عثمان؟ شي ميكانيك في الجيريا اخويا؟ عندكم تبارك الله الحريفيه عندكم. الامتساج، قلت لك على حساب forge ما عنديش اخويا. تتصيفط ليا نشوف لك الدراري، الا كان عند شي واحد راه نصيفطو لك. الحاج اسامة تبارك الله على الحاج اسامة، تحياتي. عبد الجليل، نجاوبك اخويا، غير قول لي نجاوبك. الكومونتيرات الدراري راه مازال، انا مازال retard، مازال تنقرا في الاولين. الا كان عندك الفلوس، بوكس ياسين خديتي الترقيم راه مزيان. بالنسبة للدراري اللي تياخذوا الصورة تيمشي على جهدو، الا كان عنده فلوس ديال الترقيم السابق راه غيمشي يشري الترقيم السابق، ما غيبقاش مشكل مع الصون ولا القسيم ولا هادي، فهمتي؟ الا كان عنده الفلوس بنادم راه يمشي يشري ترقيم، احسن حاجة. MC احمد نجاوبك اخويا على الراس والعين. دابا انا باقي في الكومونتيرات الاولين، باقي مازال ما هبطتش لتحت. شرف احسن حلاق في العالم اخويا، تحياتي المرضي. عبد الرحيم message راه اوبو. خالد الله يحفظك الخوادري، تحية للناس كندا. الدراري شي سؤال يكون عميق نتعمقو مزيان. على حساب بوكس قلت لك شنو كاين على حساب الترقيم والصون. الا كنتي تزيد شوية الفلوس وبغيت تاخذ الترقيم راه غتهنى اخويا صراحة. محمد، زيد شوية la rentrée، مبقاش غيسكت لك الموتور. الناس ديال الجزائر معانا خوتي، مرحبا بكم. مصطفى، بقات لي شي سيمانه ان شاء الله وغادي نمشي للمحل، نتوكلوا على الله. وال message راه اوبو عبد الرحيم. زكريا، تحياتي. احسن tapissier في العالم، ماشي في الجديده، في العالم. الدراري، ما كرهناش اللي دخل يبارطاجي ال live. عندنا واحد الساعة لاروب وغادي نسالي وغادي نمسح ال live وغادي نمشي نخلي واحد السويعه وغادي نمسح ال live ونعاودو مرة اخرى ان شاء الله. ايمن، ما عرفتش اخويا شحال دايرة بالضبط double V Maroc، ما عرفتش بالضبط شحال دايره. دابا نقدر نقول لك شي ثمن، انا غتمشي تشري، غتمشي يبان لك شي ثمن، داكشي اللي قلت لك انا غتزلق مطبقو، ولا كان الموتور ما يستاهلش داك الثمن راه غتقولب. فهمتيني اخويا شنو قلت لك؟ دي معاك حريفي، شي دري تايق فيه ناضي، حياة صحاب الكلام ديهمش معاك، دي معاك شي دري اللي تايق فيه تهلا فيه وقول لي يلاه خذ لي الموتور، فهمتي؟ كاينه المشرة ديال حريفي غيمشي معاك حريفي، وكاينه المشرة ديال الله، المشرة ديال النية راه تقدر تخرج ديك زوينة. هي الا كان حريفي ومشى معاك راه مزيان، كنتي تيق فيه ما كان ولا صحاب الكاله لا والو، تهليتي فيه وديبلاصا معاك راه يجيب لك pièce نقية. بالنسبة لل Aerox راه ماشي بحال الموطا ديال الشينوا، ال Aerox راه فيها ال kit وفيها standard، standard راه مزيان، راه خدام مزيان. بغيتي تقصر وبغيتي داكشي راه غتركب ال kit. وبيني وبينك الخوادري راه داكشي صافي، راه مشى الشينوا راه رقدات على كلشي، وال pièces ديال ال nitro ديال السكوتر داكشي l'acier اللي كان راه مبقاش داكشي صافي. دابا راه الشينوا دخلات بقوة، دابا صافي كاينه الشينوا، كاين ال SH 125 ولا شنو هو، اللي عنده فلوس ديال ال SH راه كيمشي يشري ال SH، اللي مسكين خدام تا هو ومقاشل مع الوقت راه كياخذ موتور ديال الشينوا، وموتور ديال الشينوا غلا ولا داير 1,060,000 1,070,000. اش من موتور ديال الشينوا باغي؟ مشى هاد الدعوة الدراري، كلشي غلا الله يسر. الحاج اسامة، بالنسبة للفراشه اخويا إيه ما غتلقاش دابا المشكلة، ما غتلقاش شي موتور اللي مازال جديد، غتلقى la ferraille ولا شريتيه غيطلع لك بقيمة smart، غتبقى ديما معاشر مع المعلم، ديما كتصلح، وال pièces قليل ما غتلقاش. زيد شوية اخويا وسير خذ لك شي robot، ال robot بدا كيتفقد ال pièces ولا غالي. الدراري تحياتي لكم كاملين، كاع الدراري تيديروا شي commentaire زوين، تحياتي لكم والله راه شرف ليا خوتي والله العظيم. Guidon Rizoma خويا والله ما عرفتش شحال داير بالضبط، كاين ماركة زوينة وكاين ال ordinaire اللي فيها اللون، وال guidon تبغي تضرب شي واحد d'origine. نتعمقوا الدراري، نتعمقوا في شي حاجة اللي تكون زايدا غيزا نشدوا فيها السون. واخويا وصاحبي وال manager ديالي، وفين اخويا عبد الجبار، تحياتي لك اخويا دري والله الا توحشناك بالله، المصور ديالي الله يسهل عليك اخويا دري والله كيدير مع الوقت. اخويا امين نتيق بك عشيري، نتيق بك. انا تيق بك عشيري، نتيق في عشيري. شلبي تحية الخوادري. مشيت، غدا نجي ان شاء الله. انس خويا ما عرفتش شنو نقول لك، ما فهمتي. بجوج تاكل فيهم الخبز، ميكانيك ديال الموطور وميكانيك ديال الطوموبيلات. غير نشوف انت شنو هو فاش كتفهم وشنو هو عاجبك. هادشي بقاو بجوج غتاكل الخبز، كيف ما خدمتي وكيف ما تطورتي وكيف ما تقالتي وكيف ما تكرفستي غتدبر على راسك بلا ما نكذبوا. توكل على الله، سيصلي صلاة الاستسخار وتوكل على الله، واللي فيها الخير الله ييسرها لك. بجوج فيهم المعاناة والوساخ والعيبات، ولكن خدمة راه شريفة صراحة. كاع الصنعة شريفة الحمد لله. كاع اللي تيجيبها تيتقاتل باش يجيب نهارو راه اللهم لك الحمد. هذا الجواب ديالك ابو انس يوسف اخويا تايا، الله يسهل عليك. سعد المطر كاع مزيانين اخويا، كاع مطرات الشينوا ملاح، غير كيبقى دابا شنو اللي شي واقع. راه دابا الحريفيه تيمشيو مع السوق، فهمتي؟ خا يكون الموتور l'affaire غير يمشي معاك فيه، حيت ال client باغي. الا مشى بنادم تيجيبها السلعة ديالو داكشي اللي تيبغي. دابا انا غندخل واحد الموتور، دابا انا ما غنديرش التجارة في تم موتور، غنديرها في واحد ال marque ديالي دخلتها وديك عاجباني انا بوحدي، وال client ما عاجباش، راه ما غنبيع ما غنشري. راه خاصني نمشي مع ال client شنو تيبغيو، فهمتي؟ ما ديال الشينوا داكشي اللي بيه راه كامل مزيان. راه موتور الا بغيتي ديبلاصا بيه المدينة وتسيركيلي بيه راه مزيان. اما كما قلت لكم في الاول الفريع ديال الشاك ما واش بقى مطايف واش بقى داكشي راه ما خدامش، راه الدعوات الله يستر. محمد الله يحفظك اخويا. علاء غير ما تنطقش مزيان هادشي علاش، المهم الفكرة راه كاينه، فهمتي ال plan؟ شكرا. عبدو الله يخطيك المرضي والله يسهل عليك. سيمو بجوج زوينين، اش بقى المشاكل مع راك عارف تفارق القانون، خاصك تكون قانوني تبقى مركبة 49 باش تبقى هاني. ايوب مرحبا بك، غير انا دابا مازال ما خدامش، فهمتي؟ مازال نخدم ان شاء الله. جيب لي الموتور نضي لك. ايوب غنخلي لك النمرة، غير صيفط لي في الانستغرام، صيفط لي نخلي لخويا النمرة صافي، ندخل ان شاء الله من ال congé. صيفط لي الموتور ولا جي عندي انت كامل نضيك، تمشي ناشط ضاحك هو هذاك. سبايدر ما عنديش مع سبايدر وداك الشيء باش نكونوا واضحين. عبدو والله ما عندي مع داك الشيء، ما عمرني ركبت شي سبايدر الفريع الشاكمه وداك الشيء راه ما عنديش معاه. تبقى هاني. المقدم راه دار عندنا، صور لينا la carte nationale اللي طاح بالموتور فارع ليه الشاكمه شنو هو، يقول لي شكون صوب لك فلان، يجيو اللهم خلينا الدراري هانين ناكلو طريفه الخبز نعسو مرتاحين. هذاك الشيء فيه المشاكل والله. سولو بلال الله يسهل عليك دريويش. ياسين على حساب سميتو، على حساب permis دابا راه شي ستانش، شي ستانش ولا شي booster ولا شي لعبه تكون مازال الموتور نقي. يخدم لك مزيان ولا nitro ولا، خاص الموتور يكون نقي. غنقرا قلال في l'acier. المهدي ايوبي خويا شنقول لك، بزاف الاسباب، تقدر غتكون الشاكمه مزموته راه ما يسرحش الموتور مزيان. اشرف نجاوبك، دوين نجاوبك، ما كاين حتى مشكل. سيمو فاشلة فاشلة، 49 راه ما تزيدش، 110 راه مزيانه، 110 راه مخيرة الا كنتي باغا دير بلاصة في المدينة تسافر عليها كاع تخدم لك مزيان. ولا carte grise، هذاك الموضوع ديال carte grise خارج ال son الدراري خاصنا نديرو عليه شي فيديو باش نشرحو للدراري شنو هو ال son، باش الدراري في المغرب كامل الحريفيه ولا الركابه كلشي يعرف شنو هي ال son. دابا بدا ما عرفش شنو هي ال son خاصنا نديرو عليها شي فيديو صراحة. الناس ديال الجزائر كنشوفكم، تحياتي. يكون مادي غنجاوبك اخويا، هاد وين نجاوبك، هاني مرحبا. ما شحال وصلنا الدراري في ال live، الا تيبان ليا العشاء اذن، غادي نخليكم الدراري ان شاء الله حتى شي فيديو جديد ولا شي live جديد ان شاء الله، ونجمعوا مع الدراري ونضحكوا معاهم، وإلا كانت شي حاجة ما بيناش نبينوها، والله يسخر الامور. ومازال ان شاء الله الدراري غادي نهزوا ال drapeau ديال مرويكوس مزيان ان شاء الله. وتحية للحريفيه كاملين، الحريفيه ديال جميع الحرافي، تحياتي لهم كاملين، وكنقول لهم الله يسخر لكم، غير تقاتلوا مع الوقت، وخا الوقت صعابت شوية الله يجيب التيسير. تحياتي لكم الدراري، نشوفوا في شي فيديو جديد ان شاء الله. صافي تقطع ال live، تقطع.